أسامينا، وإحنا معاكم كل يوم بندعيلكم بالسلامة، وإحنا معاكم كل يوم بندعيلكم بالسلامة، ندعيلكم بالسلامة. لبيك اللهم لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا رب الكون يا غفور ارحم كل اللي يزورك، اجعل حج الناس مبرور، كله بيطمع في قبولك، واحنا بندعي في كل يوم تكرمنا بالهداية، تكرمنا بالهداية. نبينا محمد فداء، فاجعلني فداء لهم. يا غياث المستغيثين، يا إله العالمين، إن كنت تعلم أني قائم لك بحق فلا تهتك لي عورة. اللهم استجب دعائي عند اضطراب المأزر. يا إلهي ويا سيدي، غر حلمك هذا الفاجر حتى تجرأ على أوليائك بالضرب والقتل. اللهم فإن يكن القرآن كلامك غير مخلوق فاكفنا مؤنته. اذكرنا كأننا لم نرى حزنا، لبيك اللهم حبا واشتياقا، لبيك خوفا ورجاء، لبيك قلوبا قد اشتاقت إلى لقياك، لبيك ربي وإن لم أكن بين الزحام ملبيا، فلولا وجود الله والهرع إليه والله ما صبرت قلوبنا على أذى الدنيا، لولا إيماننا بأن هناك جبار عظيم لتاهت العقول مما رأت، ولكن يقيننا في الله بأنه يعلم السر وأخفى. لبيك قلبا تائها يرجوك، لبيك إنا متعبون، اجبرنا كأننا لم نرى حزنا، لبيك اللهم حبا واشتياقا، لبيك خوفا ورجاء. وما يشغل بالي، حقق لي كل ما أتمنى واجعله خيرا لي يا الله. اللهم لا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي، ولا تدعني بحسرتي ولا تكلني بحولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري وتاه فكري.